سيدنا موسى عليه السلام وأخوه اسمه هارون عملوا بالضبط مثل ما الله سبحانه وتعالى قال لهم، بس فرعون قسى قلبه وزاد قسوته على الشعب وما خلى الشعب يطلع من مصر، مع إنه موسى عمل قدامه معجزات كتيرة. وعشان هيك بلش ربنا يبتلي مصر بالمصايب، مصيبة ورا التانية، عشان يجبر فرعون إنه يترك الشعب يخرج من مصر. بلش الابتلاء مثل الضفادع والذباب والدمامل والجراد، و3 أيام ظلام. وفي بعض الأحيان فرعون كان يوعد سيدنا موسى إنه راح يطلق سراح الشعب، بس لما الابتلاء يروح كان يرجع بكلامه ويقسي قلبه بزيادة. وبعد الابتلاء ال9 قال الله لسيدنا موسى: أنا راح أضرب فرعون بآخر ابتلاء عشان أجبره يترككم تخرجوا من مصر. فراح سيدنا موسى لعند فرعون وحذره وحكاله: الله بيقول اليوم بعد نص الليل كل مولود بكر ذكر من المصريين راح يموت، بداية من ابنك البكر للمواليد البكر للخدم يلي في أسرك، والبكر من الحيوانات كمان راح تموت. أما العبرانيين ولا شي من هذا راح يصيبهم. رفض فرعون إنه يسمع كلام سيدنا موسى. وبعدين الله قال لسيدنا موسى: خبر كل عائلات العبرانيين إنهم يجيبوا خروف عمره 1 سنة وما في أي عيب، ويوم 14 من الشهر يذبحوه وقت غروب الشمس، وياخدوا شوي من الدم تبعه ويحطوا منه على باب بيوتهم من فوق الباب وعلى الجوانب. وفي هديك الليلة رح أمر في أرض مصر وأموت كل ابن بكر للناس والحيوانات، وينزل حكمي على آلهة مصر كلها. وبالنسبة إلكم الدم اللي على الباب راح يكون علامة يلي تفرق بينكم وبين المصريين، ولما أجي وأشوف هاي العلامة ما راح أصيب هذا البيت، وما راح ينزل عليه الهلاك مثل ما راح ينزل على بيوت التانية. وهذا اليوم راح يصير يوم عيد تحتفل فيه كل أجيالكم. وفي نص الليل صار بالضبط مثل ما حكى الله، ومات ابن فرعون البكر والأبناء البكر لكل العائلات والحيوانات. وفي هديك الليلة قام الكل صياح وبكى وعويل ما عمره صار من قبل. وفي هداك الوقت نادى فرعون على سيدنا موسى وقال: خد شعبك وأملاكهم واخرجوا بسرعة من أرض مصر. وهيك نجى الله الشعب من عبودية المصريين مثل ما وعدهم، وأخرجهم من مصر عشان يقدروا يعبدوه بحرية في الأرض يلي وعدهم فيها. ال9 ضربات الأولى كانوا عبارة عن تحذير من الله لفرعون عشان يترك الشعب يطلع من مصر. شو كان الفرق بينهم وبين الضربة الأخيرة؟ شو بيعلمنا هذا الشيء عن صبر الله وعن حدوده؟ شو كان معنى الطريقة يلي الله علم العبرانيين يعملوها عشان ينجيهم من الموت؟ وشو كانت مسؤوليتهم في نجاتهم من الموت؟